صباح الخير أصدقائي وأخواتي الأعزاء. حيدر مواطن سوري الجنسية حكم عليه لمدة 40 سنة والترحيل إلى الوطن الأم السورية. كل وسائل الإعلام الألمانية، التلفزيونات، الجرائد اليوم عم بتصفح الأخبار للأسف الشديد. كل الجرائد، كل المواقع بالمنشيت العريض: حيدر يحاكم لمدة 40 سنة. وكمان في قضايا تانية كاتبين اسم شاهق وهو أفغاني الجنسية، وكمان شكري وهو تونسي الجنسية. أنا ما بعرف ليش كل الأخبار وأيضا كل أخبار المجرمين كاتبينها بالمنشيت العريض في الوقت الحالي. أنا بتوقع في شيء من وراها. ومثل ما عودناكم كل يوم في عنا زاوية طبية. اليوم رح نحكي عن السعال الجاف غايتس هوستن، وليش السعال الجاف، وشو في أدوية كمان موجودة في الصيدلية من دون وصفة طبية. طبعا قبل ما نبدأ بالفيديو، في كل المجتمعات يوجد مجرمين، وفي كل المجتمعات يوجد مختلين عقليين، ونحن عايشين هون بألمانيا عم نشوف ما شاء الله أعداد ضخمة، سواء كانوا ألمان أصليين أو من خلفيات مهاجرة. مثلا أنا سوري كمان، حتى أنا ابن ضيعة كمان، كان ضيعتي كمان كان في مجرمين مثل حيدر بس. ولكن أنا ما بعرف ليش كل هالتسليط الضوء على قضية حيدر وقضية شاهق الأفغاني، وكمان قضية شكري وهو تونسي الجنسية. طبعا ليس دفاعا عن أحد، لا عن المجرمين ولا عن المختلين العقليين نهائيا، ولكن أنا بعد ما قريت القضية أنا برأيي حيدر هو مريض نفسي، مريض عقلي. يعني لو كان مثلا مواطن أوروبي كانوا حطوه بمستشفى الأمراض العقلية مباشرة، ما كانوا حاكموه بهذه التهم. طبعا خلينا ما نبدي رأينا، ولكن مثل ما قلت هذا أنا هيك عم بشوفه من خلال قراءتي للخبر. أنا رجل خطير جدا يعني، فأنا برأيي هذا ما بكامل قواه العقلية حسب كمان قراءتي للخبر من أكثر من موقع. من هو حيدر؟ حيدر هو مواطن سوري الجنسية. طبعا هو عمول أنا فلسطيني. ألمانيا بتقول هو فلسطيني، مانو سوري الأصل، يعني هو فلسطيني عايش في سوريا. بسنة 2017 ب 7 نوفمبر، يعني 7/11/2017، طعن زميله في السكن تبع زميله في السكن اسمه عمر الكنية ألف، يعني ما مكتوب كله، بالسكين. طعنه في عنقه، يعني هون بالعنق، مشان يقتله. طبعا في كام كانوا موجودين في كام في مدينة هولاخ، وحاول قطع رأسه. وعن جد هي القصة انتشرت بهذاك الوقت بشكل فظيع جدا، وحاول قطع رأس زميله. ومن هالشيء أنا بقول لكم إنه مانو بكامل قواه العقلية. في 25 يوليو تموز 2017 حكمت القاضي سوزان غيدل عمره 62 عاما على حيدر بالسجن لمدة 12 عاما و9 أشهر بتهمة الشروع في القتل. بس طبعا هلا كيف رح نعرف انه القضية فيها حالات نفسية، فيها حالات غير طبيعية عم بعيشها حيدر؟ من هالشي عم بقول لكم انه انا برأيي هو مريض نفسي وعقلي اكثر ما هو انه مثلا شخص ثاني. في المحكمة وقت اللي حاكموه في البداية بصق على القاضي، يعني بصق على القاضي وصرخ إلى الجحيم أنت ومن أخرجك. يعني حاول يسب كمان والدة القاضي. ثم خلع حذاء السجن وألقى في اتجاه المدعي العام السيد مايكل نيزل. ثم اندفع رئيس مفتشي الشرطة سيد ريتشارد نحو الرجل لتقييده. وكمان بالمحكمة القضاة قالوا أنه لا توجد أي علامة على الندم أو الاعتراف بالذنب في المحاكمة. أمرت القاضي ساندرا مايا بالفعل بحضور 6 ضباط في القاعة، وكمان أيدوا بالأصفاد في الكاحل وأيضا اليدين وأيضا خلف زجاج الأمان.
ولكن بمجرد دخول حيدر القاعة مرة ثانية بصق مليئا بالكراهية تجاه المصورين، يرفض الوقوف أمام القاضي وصار شجار، وكمان بصق مرة ثانية على القاضي. بالأخير أنتم عم تشوفوا الصور قدامكم، حطوا له غطاء عوشه، يعني مثل ماسك زجاجي مشان ما يقدر يبصق على الآخرين. هون مثلا حيدر المدعي العام عم بيقول السوري الذي يريد فعلا ان يكون فلسطينيا، يعني هن ما متاكدين اذا كان سوري او فلسطيني، بيأكد الادعاءات الواردة في لائحة الاتهام نفسها، بل ويذهب إلى أبعد من ذلك. يعني هو عم يقول صح، هذا الحكي كله صح، وأنا عم بعترف بكل شيء، هذا صحيح. لو كنت حصلت على البندقية في يدي لكنت أطلقت النار على المحكمة وبدأت مع المدعي العام. وكمان في المحكمة حاول أنه ياخذ ويسحب مسدس من أحد الضباط مشان يقتل ويقوص على جميع الضباط وأيضا المدعين العامين، المدعي العام وأيضا القضاة والمستشارين. السيد حيدر عم بقول أنا لست آسفا على سلوكي، يعني أنا ماني آسف، ما بعتذر على سلوكي نهائيا وما راح أعتذر. ما فعلته بي المحكمة والمدعي العام كان بمثابة رعب. يعني عم بقول إنه هدول حقهم وخرجهم، لو أخذت المسدس منهم كنت قوصتهم كلهم. وكمان بيقول يؤسفني أن الرجل الذي طعنته في رقبته لا يزال على قيد الحياة، لقد أهان ديني ولم أكن لأعاقب على ذلك في سوريا. يعني زميله في السكن في الهايم مثل ما كان اسمه عمر، يبدو أنه أهانه في دينه. أنا ما بعرف كيف، ما فهمت القصة كيف انه هيك اهانوا في دينه، مع انه الاسمين يبدو انه اثنيناتهم مسلمين. فما بعرف، بجوز انه في واحد متشدد او ثاني، لا هلا خلينا ما نحكي من عنا نهائيا. كما يؤكد المتهم أن لديه معرفة بكيفية التعامل مع الأسلحة خلال الحرب اللي صارت في سوريا، وأنه وجد مأوى لدى تنظيم داعش الإرهابي أثناء هروبه. قال حيدر أثناء استجواب الشرطة لقد كانوا ودودين معي دائما. يعني تنظيم داعش كانوا يعني ما كان في مشاكل معي ومع تنظيم داعش بعد ما مسكوه تنظيم داعش أو هو انتسب. أنا بالضبط ما بعرف، هون كمان القصة ما واضحة كمان، خلينا ما نطول بالفيديو. طيب كيف حاكموه 40 سنة ومن شوي إنه ب 12 سنة؟ طبعا محكمته ما خلصت لأنه دائما كان عم يساوي مشاكل وعم يبعث تهديدات بالسجن. امبارحة كمان حاكموه، الحكم النهائي طلع عليه لمدة 40 عاما راح يضل بالسجن، وكمان اطلاق سراح مشروط نهائيا، ما في نهائيا، راح يضل 40 سنة في الحكم، في قصدي في المحكمة قالت انه نهائيا ما بنقدر حتى نتسامح معه. المحكمة كانت في اوكسبرغ، طبعا هي تابعة لمدينة بايرن. للأسف الشديد حيدر الذي يصف نفسه بأنه إسلامي متطرف، حتى قال في جريدة بيلد أنه أنا يعني أنا من دعاة الحركة الراديكالية. طبعا هن عم يقولوا انه بعد 40 سنه ما راح يقدروا يرحلوه لسوريا، لانه هن ما بيعرفوا انه عن جد هو فلسطيني ولا سوري. لهلا ما مبين، باعتبار ما في علاقات مع الحكومه السوريه، لهلا ما بيعرفوا انه هو فلسطيني الجنسيه ام سوري الجنسيه. يعني مثلا هو لسه ما وقف عن عمليات التحريض مثل ما قلنا في السجن. هلا كمان ماسكين معه رسالة في السجن، كان بده يبعثها لوين ما بيعرفوا، انه عم بيقولوا اذا قدرت امسك اي واحد شخص الماني راح اشرب من دمه، بالحرف الواحد هيك، سوف اشرب من دمه يا عبدة صليب يا خنازير. مثل ما أن هلا إذا اللي فهمته من قضية حيدر المواطن حيدر، هذا حيدر مريض عقلي ومريض نفسي. مثل ما أن لو كان مواطن ثاني أنا برأيي كانوا مباشرة حطوه بمشفى أمراض عقلية، طبعا تحت الحماية باعتبار رجل كمان خطير. بس إنه
نقدر نتهمه انه هو بكامل قواه العقليه. انا ماني طبيب نفسي، انا كمان ماني طبيب اعصاب نهائيا، ولكن انا برايي هذا الشخص مريض نفسي ومريض عقلي. طبعا طبعا هذا الشخص يعني لازم يضل يا بالمشفى الامراض العقليه الى الابد، ما يطلع نهائيا، او بالسجن. هذا طبعا هذا من حق المجتمع هون في ألمانيا، ومن حق المواطنين، ومن حق الدولة. ولكن قصدي أنا عم بحكي على عمليات التحريض اللي عم نشوفها ضد المهاجرين وضد اللاجئين في بعض وسائل الإعلام. يعني عم يصوروه أنه هو مجرم خطير جدا من دون مراعاة مثلا الحالة النفسية والمرض اللي عم بعيشه هذا الشخص. السعال الجاف عادة بيجي بعد الايركيتونج، يعني بيجي بعد الجريب. أول شيء الإنسان وقت اللي بيصاب بالجريب، طبعا مو كل العالم تسعل، بعد إذا شخص سعل بعد الجريب عادة أول 3 أيام، أو حتى حسب مناعة الجسم مرات بيطول لأسبوع. دائما وقت اللي بيسعل بيطلع معه بلغم يعني وسخ، بعدين بالأخير بيوصل لسعال جاف، بيسعل من دون ما يطلع معه شيء نهائيا. وعادة بيكون مزعج خاصة بالمسويات وقت اللي بده ينام، فبيكون مزعج كثير، حتى مرات ما بيقدر ينام أو حتى بالنهار. بس خلينا نحكي عن الواقع اللي عم نعيشه هلا. عم نشوف كثير عالم عم تجي، أنا كمان واحد منهم. يمكن أنا قطشت الفيديو كثير وتعبت لحتى قدرت كمان أصور كمان سعال جاف. مثل ما قلت لكم أنا كمان صار معي جريب يعني. ف بالوقت الحالي عم نشوف في فيروس منتشر، طبعا هو مانو كورونا وكمان مانو انفلونزا، عم يصيب كل العالم، مانو خطير، هو قريب من القريب تماما. فعم لاقي كثير عالم عم تسعل، مثل ما قلت لكم انا واحد من هالاشخاص. السعال الجاف مثل ما انه هو مانو خطير كثير، ولكن اذا شفت حالك اسبوع اسبوعين ما عم تطيب نهائيا، فانت لازم تراجع الصيدليه. اول شيء بتجي للصيدليه، الدواء المعروف للسعال الجاف اسمه زيلومات. زيلومات موجود على شكل كابسل يعني حبوب، او على شكل لوتش تابلت يعني مثل اي بونبون تحطها بتمك وتتسلى فيها، او بيجي على شكل شراب. زيلومات هو عم تشوفوه على الصورة قدامكم. فيكم تشربوها. بالنسبه للكابسل مثلا فيك تشربها وقت اللي قبل ما تنام، اذا كان السعال ما عم يخليك تنام، فهذا بفيد كثير. او اللوتش تابليتن كمان قبل ما تنام، او حتى بالنهار كمان فيك تاخذها. او مثلا الشراب كمان فيك تاخذها ل3 مرات باليوم، فهي كمان بفيد وبيهدئ السعال الجاف. طبعا مانو قوي كثير. هلا اذا شفت حالك انه ما طبت نهائيا، لانه مشان كمان ما يوصل لمرحله الربو انه دائما تسعد، بتروح لعند الدكتور. في كمان له دواء وحيد، يعني اكثر شيء هو الكوديين. الكوديين هي ماده فعاله اسمها كوديين، فاجباري بدها وصفه طبيه، من دونها مستحيل تاخذها. هي الكوديين كمان بيجي على شكل كابسول وشراب وكمان تخفن. فهي بتفيد كثير وبيخفف السعاله لدرجه ما طبيعيه، لانه مثل ما قلنا كوديين هو ضد السعال الجاف. بالالماني مثل فيك تروكن هوستن او هوستن شتيلا، وقت اللي بدك تطلب مثلا سعال الدواء ضد السعال الجاف عادة اسمه هوستنشتيلا، يعني السعال الجاف. أو مثلا السعال مع بلغم فعل اسمه شلايم لوزا. أما بالنسبة مثلا للسعال الجاف، هو أكثر شيء بيستعملوه بينباع به هو الزيلومات، بيجي على شكل كابسل أو شراب. طبعا في أدوية ثانية نوعين كمان بس، ولكن أدوية نباتية ما بتفيد مثل الزيلومات. هذا هو السعال الجاف. مثل ما أن الجو كئيب جدا، وخاصة هذا الفيروس اللي عم ينتشر بشكل كل سنة. عادة عم لاقي بهي الفترة هي خاصة هذا المرض مثل ما قلنا بيجيك سعل حتى من دون ما يكون عندك قريب او اي شيء. هي السعل بتجي وما بتوقف مرات لمدة شهر او شهرين مثل ما قلنا. وعادة اللي هلا الادوية اللي انت فيك تاخذها بالبيت، مو الادوية يعني النصائح اللي انت فيك تاخذها، انت دائما اشرب حليب مع عسل. طبعا
خليه يكون ساخن، يعني حليب ساخن، سخن الحليب، بعدين شوية معلقة عسل مع الحليب انت كمان فيك تشربها. وكمان في اعشاب، في زهورات انت فيك تاخذها من روزمان او صيدليات، مكتوبة عليها غايتس هوستن، يعني ضد السعال الجاف، اي شيء مثلا لقيت عليه هدول الزهورات او الشاي مكتوب عليها غايتس هوستن، فانت كمان فيك تشربها، بفيد كتير. او مثلا كاتبين عليها برونشيال، كمان بتفيد، برونشيتس كمان بتفيد. بس مثل ما قلنا هي الغايتس هوستن اكثر شيء الشاي، من دون ما نذكر المواد الموجوده فيها مشان ما نعطيكم بس المعلومه هي اللي انا بعتبر زاويه طبيه قصيره جدا. وشكرا والى اللقاء. وباخر فيديو بتمنى منكم الاشتراك في الفيديو، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.